السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي لغات، أهلا وسهلا بكم معايا النهاردة في قناة المتواضعة، ومكملين مع بعض في سلسلة حل كتاب المعاصر لمادة الفيزيكس، وإن شاء الله معانا آخر درس في يونت 3 واللي بعد منه نبدأ بعد كده إن شاء الله ندخل على الورك. توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Question number 1. The orbital speed that is required to keep a satellite rotating around a planet depends on orbital speed V equal root G M over R. يبقى معنى كده ان هي بتعتمد على مين؟ يبقى ال V عندي دايركت مع root mass of planet، يبقى كده depends on mass of planet. طيب هلاقي برضو ان هي inversed مع root radius، تبقى depends on radius او معنى اصح radius of orbital اللي هي عبارة عن distance between object or satellite and the center of the planet. طيب طبعا الجي كونستنت، خلاف ذلك ما بتعتمدش على حاجة. طب نشوف بقى. يبقى ماس اوف ساتلايت ملهاش اي علاقه بالماس اوف ساتلايت اصلا. برضو في نمبر سي هتبص كده ماس اوف ساتلايت برضو ملهاش اي علاقه. طب ماس اوف بلانيت ماشي، بس اونلي لا، احنا قلنا ماس اوف بلانيت في نفس الوقت الراديوس. يبقى ماس اوف بلانيت and the distance between the centers of the planet and the satellite هي دي اللي احنا عايزينها. تشوز نمبر تي. A satellite rotates at a height of 12,000 kilometers around a planet of mass 9.96 times 10 power 22 kilogram if the radius of the planet is 1063 kilometers and ground equal 6 أو آسف gravitational constant 6.67 times 10 power negative 11. ماشي. the orbital speed of satellite equal. لسه كاتبين القانون حالا ان orbital speed equal root g multiply m over ال r، بس في الحالة بتاعت الساتلايت هنا ال r هتبقى equal radius of planet plus height. طب تعالى ننفذ على طول كده على الكالكوليتور. يبقى نعمل روت مين بقى؟ أول حاجة ال m اللي هي 6.67 by 10 power negative 11، دي أول خطوة. بعدين multiply mass of planet اللي هو مديهالي 9.96 by 10 power 22 divide الراديوس اللي هو هيكون عبارة عن الهايت plus الراديوس of planet. طيب الهايت اللي هو قد ايه؟ 12,000، بس خد بالك ان هو مديهولك ايه؟ كيلومتر. احنا نحوله المتر ازاي؟ حضرتك تعملهولي تحط لي 3 اصفار بدل ما تعمل له ملتبلاي 10 باور 3. طب ما خلاص حط لي 3 اصفار. طيب بلس الراديوس اللي هو عباره 1063 كيلومتر برضو، يبقى 1063 واحط له 3 اصفار هو كمان عشان يبقى متر، وبس. اعمل لي ايكوال كده. احنا خلصنا. تطلع 713.13 meter per second. Choose number C. A satellite orbits the Earth with a speed v under the effect of a centripetal force F. Imagine if the orbital speed of the satellite has vanished suddenly. طب خد بالك بقى كده بالراحة. عشان نفهم الموضوع ده. دلوقتي حضرتك معاك هنقول مثلا ده البلانيت، وفي ستلايت موجود هنا orbit around the planet. عندي مجموعة معلومات. أول حاجة معنى إن الستلايت ده orbit around the planet، يبقى معنى كده إن هو أساسا direction of motion بتاعته tangent للإيه؟ tangent للcircular path بتاعه،
وفي نفس الوقت بيتأثر بسنتريبيتال فورس اللي هي عبارة عن جرافيتي. اللي هيحصل ايه؟ لو افترضنا ان الجرافيتي اختفت، يبقى ايه اللي هيحصل؟ يبقى الدايركشن اوف موشن بتاع الاوبجكت هتكون فين؟ تانجنت للسيركت، او بمعنى اصح يبقى كلمة الفي هي اللي تمشي. طيب لو الفي اختفت، في الحالة دي أصبح الأوبجكت بالنسبة لي just affected by force، وفي الحالة دي يبقى كلمة الفورس هي اللي هتمشي وهيقع أو attracted to the center of the planet. يبقى تاني كده وبالراحة، يبقى لو الجرافيتي اختفت خلاص الأوبجكت هيتحرك with velocity، أو اللي هي with velocity نفس الكونستنت velocity بتاعته، بس في نفس الوقت هتكون إيه؟ tangent للcircular path بتاعه. لو الفيلوسيتي اختفت، أو بمعنى أصح لو الأوبجكت وقف في مكانه خلاص مبقاش يتحرك، في الحالة دي مصيره ان هو يقع على الارض. نرجع بقى للسؤال، فهو بيقول لي imagine if the orbital speed of the satellite has vanished. يبقى معنى كده ان هو مبقاش يتحرك، يبقى في الحالة دي ايه اللي هيحصل؟ gravitational force that act on the satellite vanishes. لا طبعا. طب satellite remains moving. لا. يتفضل عندي satellite moves in a straight line. لا. towards towards the earth's center. تبقى هي choose number C، ان هو كده attracted to the earth's center. تمام كده يا جماعة؟ International Space Station rotates around the Earth in an orbit of radius r such that it completes one revolution through time t if a part of mass that equals 0.1 of the mass of the station gets spirited away. The periodic time of the motion of the station around Earth will. يبقى بالراحة وبهدوء. أنا كده معايا International Space Station بتلف حوالين الإيرث، تمام؟ in an orbit of radius r. يبقى الراديوس بتاعها يبقى معانا كده r. طيب such that it completes one revolution through time t. ده كده البيريودك تايم. لو بارت من الماس بتاعها وقع، تمام، يبقى 0.1 of the mass، يعني معنى كده ان فاضل منها 0.9 من الماس، يبقى هي كده خسرت جزء من الماس بتاعتها. Gets spirited away. The periodic time of the motion of the station around the earth will. اقول لحضرتك طب ثانية واحدة كده، هو البيريودك تايم اساسا كنا هنجيبه منين؟ ما انا عندي ال V equal 2 by R over T، يعني البريودك تايم الريليشن بتاعته مع مين؟ مع الفيلوسيتي، يعني 2 by R over V. طب حضرتك هي الفيلوسيتي هتتغير؟ يعني انا كده عندي البريودك تايم ملوش علاقة بالماس، ده بيعتمد على الراديوس والفيلوسيتي. طب تعالى كده شوف الفيلوسيتي اخبارها ايه. هقول لحضرتك والله انا عندي الفيلوسيتي كانت equal روت جي ام اوفر ار. الله، يعني الفيلوسيتي just depends on mass of planet and radius، يعني برضو ما بتعتمدش على الماس of satellite او الماس of ايه of objects that orbit around the planet. يعني الجسم اللي بيلف حوالين البلانيت الفيلوسيتي بتاعته ما بتعتمدش على الماس، والجرافيتيشنال فيلد اللي بتأثر عليه ما بتعتمدش على الماس. الله، طب ما كده يبقى خلاص، يبقى البريودك تايم مش هيعتمد على الماس، ويبقى كده periodic time doesn't depend on mass، يعني هتفضل ايه؟ constant، يبقى remain unchanged. Identical satellites rotate around different planets at equal orbital radii, so the graph that represents the relation of the orbital speed of a satellite V versus the square root of the planet's mass around which the satellite rotates is. والله حضرتك احنا قلنا دلوقتي الريليشن ما بين ال V لسه كاتبينها حالا اهي، قلنا ال V دايركت مع the root of mass of planet، فهتبقى choose number D. Number 6. A satellite rotates in a circular orbit
at a height of 300 km above the Earth's surface, knowing that the Earth's radius equal كذا, the acceleration due to gravity at the Earth's surface equal كذا. بناء عليه the orbital speed equals. هنا مبدئيا هو على ارتفاع 3300 كم above Earth's surface، ومديني الراديوس هنا 6378 كيلومتر. هحسب ازاي؟ نركز كده مع بعض. مبدئيا انا عندي او انا محتاج او هو برضو مديني الارث راديوس، بس هو مش مديني الماس بتاعه البلانيت، فانا محتاج اعرف الاكسلريشن. يعني انا هجيبها منين؟ لو انا قلت v equal root mg over r مش هعرف اعمل حاجه لان الام مش موجوده معايا، لكن انا ممكن احسبها من خلال الريليشن root g r الجرافيتيشنال فيلد ملتبلاي الراديوس. طب الراديوس ده امره سهل، انما الجرافيتيشنال فيلد هجيبها ازاي؟ هقول لحضرتك بسيطه. انت المفروض جرافيتيشنال فيلد المفترض ان هي دايركت مع الراديوس، او اسف عذرا انفيرس مع الراديوس. انت عندك الجي ايكوال جي ام اوفر ار سكوير، يبقى جي انفيرسد مع الراديوس سكوير. فبناء عليه ركز بقى كده، يبقى جي 1 اوفر جي 2 هتبقى ايكوال R21 R2 سكوير اوفر R1 سكوير. يبقى خدوا بالكم كده معايا، انا عندي inversed relation ما بين الجي والار، فعشان هي inversed relation قلنا دايما في الدايركت 1 over 2 equal 1 over 2، والinversed 1 over 2 equal 2 over 1. طب تعالى كده ننفذ. الجي عند السرفيس كانت equal 9.8، يبقى الجي عند الساتلايت هتبقى جي ما نعرفش هي كام، هتبقى equal الراديوس R2 اللي هي الراديوس عند الساتلايت. طب الراديوس عند الساتلايت اللي هي كام؟ 300 كيلومتر بلس 6378، وهتعمل لي الكلام ده سكوير اوفر الراديوس على السرفيس اللي هي 6378 وبرضه سكوير. كروس مالتيبليكيشن تطلع لك الجي، يعني هيبقى كده معايا 9.8 multiply 6378 سكوير اوفر افتح براكت 300 بلس 6378 واقفل البراكت واعملها لي سكوير، هتبقى ايكوال دي كده الجرافيتيشنال فيلد بتاعته. يبقى انا كده حسبت الجرافيتيشنال فيلد. يبقى تاني انا عملت ايه؟ انا جبت الريليشن ما بين الجرافيتيشنال فيلد والراديوس، لقيتها المفروض ان هي دايركت مع الراديوس سكوير، وبناء عليه بعد ما حسبت الجرافيتيشنال فيلد مطلوب مني بقى احسب الايه؟ الساتلايت او الاوربيتال فيلوسيتي من خلال الريليشن ان هي ايكوال روت جي ملتبلاي الراديوس. هتعمل ايه؟ يبقى هتقول لي روت الانسر بتاعتك اللي طلعت معاك ملتبلاي الراديوس. الراديوس اللي هو عباره عن ايه؟ عباره عن الهايت بلس الار. طيب الهايت اللي هو كان 300 كيلومتر، بس حضرتك حط له 3 اصفار كمان عشان يبقى متر، بلس 6378 وحط له هو كمان 3 اصفار عشان يبقى متر، واقفل كده. خلصنا. تطلع كام؟ 726 اللي هي تبقى 7.7 times 10 power 3 meter per second. The periodic time of the satellite equals. ماشي، البريودك تايم اللي حضرتك عايز تحسبه، احنا بما اننا حسبنا ال V واحنا عارفين كويس قوي ال V equal 2 by R over periodic time. يبقى بنفس الطريقة لو انا عايز احسب البريودك تايم هتبقى equal 2 by R over V. طب يا مستر بعد اذنك انا مش عارف امتى تبقى اوفر امتى تبقى باي. يا سيدي ما توجعش دماغك، حط الفي اللي انت حسبتها وحط الار اللي انت حسبتها من الهايت والراديوس، وبعد كده سيب البريودك تايم حط مكانها اكس وشفت ظروف، هتطلع معاك النتيجه عادي جدا. او انك تمشي معانا بالراحه
يبقى البريودك تايم هيكون equal to multiply shift by multiply الراديوس اللي احنا حسبناه قبل كده برضو، هنقول يبقى 300 كيلومتر اللي هو الهايت بلس radius of earth بلس 6378 وده كله برضو هنعمله multiply 10 باور 3 عشان تبقى من كيلومتر لمتر، او كان في امكانك تحط 3 صفار لكل واحد واخلص، يعني مش موضوع. تمام كده. اوفر الفيلوسيتي اللي حضرتك لسه حاسبها اللي هي 7.7 باي 10 باور 3 هي كمان، وتبقى ايكوال 5449.2 5400 يعني هياها 5.45 times 10 power 3. choose number B. magnitude of the centripetal acceleration of its motion equals برضو من نفس الكلام. يبقى نكتب على طول ال V اللي حضرتك حسبتها 7.7 times 10 power 3، وطبعا حضرتك ما تنساش تعمل لي براكتس عشان كده الدنيا هتبوظ منك، عشان تقدر تعملها سكوير، لان السكوير هيكون هنا وهنا، هيكون على 10 باور 3 وعلى 7.7 بتبقى سكوير. الكلام ده كله ديفايد الراديوس اللي هو هيكون عباره عن هايت بلس ايه بلس راديوس اوف ايرث زي ما احنا عملنا في السؤال اللي قبله، يبقى 300. وعشان ما توجعش دماغك حط لي 3 صفار بدل ما ترجع تعمل ملتبلاي 10 باور 3 بلس 6378 وحط لي ال3 صفار تاني وايكوال تطلع 8.87 او 88. فين الكلام ده؟ خلاص 8.9. choose number T. Two satellites A and B rotate around the Earth where the orbital radius of satellite A equals 4 times the orbital radius of satellite B. Hence, the ratio of the speed of satellite A to that satellite B equals. يبقى معانا دلوقتي الأوربيتال راديوس بتاع ساتلايت A 4 times الأوربيتال راديوس بتاع ساتلايت B. نترجمها كده للأرقام عشان نقدر نفهم. يبقى R A equal 4 RB. عشان حضرتك تقدر تجيب لي الريليشنز بتاعت الفيلوسيتي يبقى لازم تحدد مين الكونستانت بتاعك. يعني ايه؟ ما اصل الريليشنز اللي بين الفي والار كتير. ازاي؟ بص كده، انا معايا في المفروض ان هي ايكوال 2 باي ار اوفر تي. يبقى هنا الفي هتبقى دايركت مع الار لو كانت التايم البريودك تايم هو الكونستانت او الفريكوانسي برضه هو الكونستانت، بس انا هنا البريودك تايم مش كونستانت. طيب ايه تاني؟ هتلاقي عند حضرتك الفي ايكوال روت جي ام اوفر ار. ثانية واحدة كده حضرتك، مين الكونستانت هنا؟ الكونستانت هنا الماس اوف بلانيت، وطبعا الجرافيتيشنال كونستانت ده ملناش دعوة بيه، وفي الحالة دي بقت الفي انفرسد مع الروت ار. طيب الريليشن التالتة في ايكوال روت جي ار. الله، مين الكونستانت بتاعي؟ الجي الجرافيتيشنال اكسلريشن، وتبقى الفي دايركت مع الار او اسف مع الروت ار. يبقى انا كده ممكن الفي الاقيها دايركت مع الار في حاله التايم هو الايه؟ الكونستانت بتاعك. تمام. ممكن الفي الاقيها دايركت مع روت ار في حاله ان الجرافيتيشنال اكسلريشن هي الكونستانت بتاعك. ممكن الفي الاقيها انفرسد مع الروت ار في حاله ان الماس اوف بلانيت هي الكونستانت بتاعك. مين في دول بقى اللي اتحقق في القانون بتاعي؟
ده هو جايب لي 2 ساتلايتس، ال2 ساتلايتس بيلفوا يعني اوربت اراوند ذا ايرث، يعني الكونستانت بتاعهم مين؟ الماس بتاعت البلانيت. يبقى استخدم انهي ريليشن دي، وبناء عليه يبقى انا هعتمد على ان v inversed مع روت r، ومنها يبقى v1 over v2 equal روت r2 over روت r1 او روت r2 over r1، يعني هتبقى equal. هو بيقول لي ان satellite A او satellite 1 4 times satellite B، صح كده؟ يعني روت 2 over r1 اللي هي 1 over 4 واندر الروت، يبقى r2 over r1 اللي هي 1 over 4 واندر الروت، يعني تديني كام؟ 1 over 2. خلصنا. choose number C. يبقى ناخد بالنا كويس قوي من الريليشنز دي، لان على اساسها انت بتحل صح او غلط، وهي دي اللي بتعمل مشاكل في اسئله كتير، انك تبقى مش عارف هي دايركت ولا انفيرسد ولا معاها ولا مع الروت، يعني حاجه تفلق. لا، حضرتك ركز كده واستهدى بالله وشوف انت بتتعامل مع ايه، هتلاقي الريليشن بقت واضحه وصريحه معاك. طيب، 2 satellites of masses 5 times 10 power 3 kilogram and 15 times 10 power 3 kilogram. يبقى كده satellites difference in masses orbit the earth at the same height above the earth's surface as shown in the opposite figure. So the ratio between the orbital speeds of the two satellites v1 over v2 equals. حضرتك لو ترجع، لو انت لسه داخل معايا على question number 8، ترجع كده زي ما احنا قلنا في question number 7 بالراحة. احنا حطينا كل الريليشنز بتاعت الفي. الفي الاولانية كانت تعتمد على البريودك تايم والراديوس. الفي الثانية كانت تعتمد على الماس بتاعت البلانيت والراديوس. الفي الثالثة كانت تعتمد على الجرافيتيشنال اكسلريشن والراديوس. يعني الفيلوسيتي في كل الاحوال بتعتمد على الراديوس، تمام، اللي هو الاوربيتال راديوس، وممكن اي حاجه تانية معاها الا ماس اوف ايه؟ اوف اوبجكت. يبقى ماس اوف اوبجكت ملهاش دعوه خالص بالتنجنتال فيلوسيتي. يبقى v1 over v2 ما دام هو نفس البلانيت ونفس الراديوس تبقى هتكون 1 over 1. choose number A. يبقى ماس اوف بلانيت اوف ماس اوف ساتلايت ملهاش اي علاقه خالص بالموضوع. In the opposite figure, two satellites have equal orbital radii where one rotates around the Earth and the other rotates around the Mars. If the mass of Earth is 9 times that of Mars, the ratio of the linear or tangential speed of the satellite rotating around the Earth to that rotating around the Mars equals. برضو من question number 7 حطينا كل القوانين بتاعت السبيد بتاعتي، اللي هي هتشوفها عبارة عن ايه. انا دلوقتي بدور على البلانيت، صح؟ انت كلامك في الماس بتاعت البلانيت، يبقى انت هتعتمد على الريليشن دي V equal root GM over R. طيب يعني حضرتك V equal root GM over R. الجي ده الجرافيتيشنال كونستانت والار ده الراديوس، وقال لك equal اهو have equal orbital radii. يبقى الفرق ما بينهم في مين؟ في الام. يعني كده حضرتك V1 over V2 هتبقى دايركت مع روت ام، يعني روت M1 over M2. طب بعد اذنك ده بيقول لي mass of earth mass of earth راحت فين؟ mass of earth is 9 times mass of Mars. يعني كده هتبقى 9 over 1 بس ايه؟ under root، فتبقى 3 over 1. choose number D. تعالى لي يا حبيب قلبي. number 10. Two groups of satellites rotate around two planets A and B where the opposite graph represents the relation of the square of the orbital speed v square versus the reciprocal of the orbital radius 1 over r of the satellites. So the ratio between the masses of the two planets MA over MB. طب بعد اسم حضرتك كده انا معايا ريليشن ما بين ال v square وال 1 over radius.
طب هو دي ايه الريليشن اللي فيها؟ شفت نفس القانون ده، نفس اللو ده، هتحطه ازاي؟ هتحطه بقى في سكوير ايكوال من غير روت، لان انا حطيت سكوير عشان اشيل الروت، فهتبقى جي ام اوفر ار. طيب حضرتك لما تجيب ريليشن بين الفي سكوير وال1 اوفر ار، يبقى السلوب بتاعك معناه انك هتعمل ملتبلاي ار على طول، ما هو في سكوير اوفر 1 اوفر ار يعني في سكوير ار، فيبقى سلوب هيكون ايكوال جي ام. طب اذا كان الجي كونستانت يبقى اكيد السلوب هيعبر لي عن الام. طب ثانيه واحده، انت دلوقتي عايز ام اي اوفر ام بي، يبقى تجيب لي سلوب اي اوفر سلوب بي. طيب سلوب اي هو مش بيديني ارقام، بس احنا قلنا لما يكون ما معكش نمبرز we can calculate slope from tan theta، يبقى tan angle A over tan angle B. angle A 30، angle B هتبقى 30 plus 30 60، يبقى tan 30 over tan 60 على اساس ان هو عايز A over B، يبقى tan 30 over tan 60 will equal 1 over 3. Choose number C. 11. The opposite graph represents the relation of orbital speed v for multiple identical satellites that rotate around different planets at equal distances from the centers of the planets versus the square root of the mass of the planet root m, so the orbital radius of all these satellites equals. طب ثانية واحدة كده بعد إذنك، أنت بتعتمد لي على الريليشن ده دلوقتي صح كده؟ يعني أنت جايب لي ريليشن between ال V والروت M، V وروت M يعني V over روت M. طب ما ساعتها حضرتك السلوب هيكون equal جي او روت جي اوفر ار، صح كده؟ روت جي اوفر ار. نفتح له كده ورقه، يبقى في الريليشن دي سلوب هتبقى ايكوال روت جي اوفر ار. تمام؟ او ممكن نعمل حاجه تانية خالص، انت دلوقتي حضرتك عارف ان القانون الاساسي بتاعك بدل ما نقول في، لا هنقول في سكوير ايكوال جي ام كابيتال اوفر ار، صح كده؟ يبقى الار هتكون ايكوال جي ام كابيتال اوفر في سكوير. خلاص تعال ننفذ كده حضرتك. يبقى هنعمل ايه؟ اول حاجه الجي اللي هو طبعا الجرافيتيشنال كونستانت بتاعنا 6.67 باي 10 باور نيجاتيف 11. تمام؟ ملتبلاي، هنعمل ملتبلاي مين؟ الماس اوف بلانيت، بس 25 دي مش الماس اوف بلانيت، دي روت اوف ماس اوف بلانيت، صح كده؟ يعني هتعملها 25 سكوير ملتبلاي 10 باور 11، بس باور 11 هي كمان سكوير تبقى باور 22، او تعملها لي 25 باي 10 باور 11 اللي هو مديها لي دي، والكل ايه؟ باور 2. تمام؟ يبقى هنا خلينا باور 22 على اساس ان دي هنعملها سكوير، ف 11 سكوير يعني باور 22. ماشي، اوفر كده خلصنا الماس. الفيلوسيتي اللي هو مديها لي 10 تايمز 10 باور 3، لا حضرتك هنخليها سكوير، يبقى 10 سكوير باي 10 باور 6 على اساس 10 باور 3 سكوير تبقى 10 باور 6، تديني في الاخر يبقى 1 2 3 4 5 6 يعني 4.17 تايمز 10 باور 6، يبقى 4.17 تايمز 10 باور 6 متر، بس هو عايزها كيلومتر. يبقى هتعمل ايه؟ يبقى حضرتك هتعمل ملتبلاي 10
باور نيجاتيف 3. شكرا. ها تديني كام؟ يبقى 4.17 times 10 power 3. choose number B. Multiple satellites are launched to orbit a planet, and the opposite graph represents the relation between square of the periodic time for the motion of satellite around the planet and the cube orbital radius of the satellite, so the mass of the planet equal. ماشي، نجيب الريليشن ببساطة. انت جايب البريودك تايم مع الراديوس. طب البريودك تايم مع الراديوس كان ليه ريليشن جميلة اللي هي كنا بنقول تي سكوير ايكوال 4 باي سكوير ار كيوب اوفر جي ام. نستفاد من الكلام ده ازاي؟ انت حضرتك عايز الماس بتاعت البلانيت، يبقى ماس اوف بلانيت هتبدلها مكان التي سكوير، يبقى 4 باي سكوير ار كيوب اوفر جي تي سكوير. تمام. وخد اي 2 بوينتس هنا. يعني انا فوق في المساله اللي فاتت في نمبر 11 انا اخدت البوينت دي وخلاص، وخدت هنا 10 وقصادها 25. هنا نفس الكلام، خد اي بوينت. انا هاخد مثلا 10 وهاخد ال 50 عادي. يبقى نفذ كده حضرتك. يبقى المفروض 4 باي ملتبلاي، بس باي سكوير معلش، يبقى 4 باي سكوير ملتبلاي راديوس كيوب. هو مديهولك راديوس كيوب، يعني انت مش هتغير حاجه، هتاخد ال 50 زي ما هي، بس هو حاطط لك ملتبلاي 10 باور 19، يبقى 50 باي 10 باور 19. تمام كده. اوفر التي سكوير بتاعتك. الجي الاول اللي هي 6.67 باي 10 باور نيجاتيف 11، تعملها ملتبلاي التي سكوير. برضو انت مش هتربع حاجه، هو مديلك تي سكوير لوحده، يعني هتبقى 10. ما دام انت اخدت ال 50 هتاخد قصادها 10، لو اخدت ال 40 مثلا تاخد قصادها 8 وهكذا. يبقى 10 ملتبلاي 10 باور 6. ولا نتعب نفسنا ولا حاجه. تمام. تبقى 2.96 times 10 power 25. choose number C. In the opposite figure, geosynchronous satellite orbits the Earth at a height h above the surface such that the time it takes to make a complete revolution around the Earth equals the time that the Earth takes to make a complete revolution about its axis. تمام كده؟ نركز كده بقى مع بعض. الراجل ده المفروض ان انا معايا ستلايت ماشي بيلف حوالين الارض عند هايت اتش والسرفيس such that the time it takes to make a complete revolution around the earth equals time that earth takes make to complete revolution. طيب يعني الارض بتعمل complete revolution في الوقت اللي هو بيعمل complete revolution، يعني البريودك تايم بتاعه هو 1 day، او البريودك تايم بتاعه هو 24 hour. ماشي. اول حاجه height of satellite above the earth's surface equals. حضرتك عايز الهايت، يبقى احسبها من خلال ايه؟ من خلال الراديوس، صح كده؟ يبقى احسبها من خلال الراديوس. ماشي. الراديوس بتاعي المفروض ان انا لسه حاطط الريليشن عندي بتاعت البريودك تايم والراديوس. كنا بنقول تي سكوير ايكوال 4 باي سكوير ار كيوب اوفر جي ام. يبقى حضرتك لو عايز الراديوس كيوب هيكون ايكوال، بص كده معايا بقى كروس مالتيبليكيشن، يبقى تي سكوير باي جي باي ام اوفر 4 باي سكوير. بس نحسب الراديوس كيوب. يبقى الراديوس كيوب هنقول
تي سكوير احنا قلنا 24 اور، يبقى تعمل لي كده براكت عشان ما نتلخبطش، ويبقى 24 ملتبلاي 60 minute ملتبلاي 60 سكند، ونعملها سكوير لانها تي سكوير. طيب ملتبلاي جي اللي هي 6.67 باي 10 باور نيجاتيف 11. تمام كده. ملتبلاي الماس اوف بلانيت اللي هي الارث مديها لي اهي 5.98 باي 10 باور 24 بس كده. ده الماس اوف بلانيت اوفر 4 باي سكوير. خلصنا. طيب الكلام ده بقى هنجيب الروت كيوب بتاعه. طيب حضرتك روت كيوب يعني شيفت روت ونحط الانسر. طب حضرتك ده كده الراديوس، تمام، وبالايه بالمتر نعمله ملتبلاي 10 باور نيجاتيف 3 عشان يبقى بالكيلومتر. برضو ده كده الراديوس مش الهايت. الراديوس ده عباره عن ايه؟ عباره عن الهايت بلس راديوس اوف ايرث، يبقى هنعمله ماينس الراديوس بتاع الايرث اللي هو مدالي كام؟ 6378 يديني كام؟ 35872 او 3.6 times 10 باور 4 كيلومتر. طيب 3.6 times 10 باور 4 كيلومتر اللي هي نفسها 3.6 times 10 باور 7 متر، على اساس اني عملتها ملتبلاي 1000. تمام كده. The orbital speed of the satellite equals orbital speed. مفيش عندك اسهل من كده، يبقى تقول لي ممكن حضرتك تحسبها عادي جدا من خلال ان v equal بسم الله الرحمن الرحيم 2 باي r over t. طب خلاص يبقى 2 باي ملتبلاي الراديوس بقى بكام؟ الراديوس اللي هو عبارة عن الهايت بلس الراديوس بتاع الارث. طب الهايت كان 3.6 times 10 باور كام؟ 7. هنعمله بلس الراديوس بتاع الارث اللي هو 6378 بس خد بالك ده كيلومتر، هتحط له 3 اصفار عشان يبقى متر وتريح دماغك وتقفل البراكت عشان البلس. ماشي، يبقى كده 2 باي ار اوفر تي اللي هي كانت 24 اور، هنعملها ملتبلاي 60 مينت ملتبلاي 60 سكند. تمام كده. تديني 3081.8 اللي هي بالنسبة لي تقريبا 3.08 times 10 باور 3 اللي هي تقريبا choose number C. Phobos, a moon of the planet Mars, whose orbital radius is 9380 kilometer and its orbital period is 0.319 days. تمام، مديهالي بالسكند كمان، يعني الراجل مريحك خالص. عايز ايه بقى؟ the mass of Mars based on this data is. طيب حضرتك الماس لسه برضو عاملين نفس الايكويجن دي اهي عشان نحسب الماس في سؤال فات، مش فاكر كان انهي سؤال من الاسئله اللي فاتت. طيب نركز بقى كده مع بعض. يبقى احنا معانا 4 باي سكوير اول حاجه كده، يبقى 4 باي سكوير multiply r كيوب. الراديوس اللي هو مديهولي بكام بقى؟ whose radius is يبقى 9380
8 0 وحط لي كمان 3 اصفار عشان تبقى بدل ما هي كيلومتر تبقى متر، بدل ما تعمل ملتبلاي 10 باور 3 ووجع الدماغ ده. ماشي. طيب الراديوس ده انت عايزه كيوب، يبقى 4 باي سكوير ار كيوب، صح كده؟ يبقى شيفت كيوب. تمام، خلصنا الراديوس. انزل لي تحت بقى، كان اوفر جي ملتبلاي تايم سكوير. طيب الجي اللي هي 6.67 باي 10 باور نيجاتيف 11، تمام، ملتبلاي اللي هي بسم الله الرحمن الرحيم. البريودك تايم مديهولي بكام؟ مديهولك اهو، بس خد بالك انت هتعمل بريودك تايم سكوير. ماشي. طيب البريودك تايم سكوير يبقى حضرتك هتعمل لي براكت عشان ما تغلطش، يبقى 2.77 تايمز 10 باور 4 ونقفل ونقول له سكوير. تمام، نفذ. يبقى 6.37 باي 10 باور 23، 6.37 times 10 power 23 اهي. choose number A. تمام. Two satellites are at the same distance from the Earth. If one of the satellites has a mass of m and the other has a mass of 2m, which one has the smaller acceleration؟ يبقى انا دلوقتي معايا two satellites، الاتنين على نفس البعد من نفس البلانيت، يعني same radius same r، تمام كده، و same distance. يبقى في الحالة دي هيكونوا same velocity وهيكونوا same acceleration، تمام كده. يبقى both have the same acceleration. choose number C. تعالى لي بعد كده high level thinking questions. A satellite orbits the Earth at a height h above the Earth's surface with an orbital speed of half root gm over r, where r is the radius of the Earth, so the distance between the satellite and the surface of the Earth h is. تمام كده. طيب دلوقتي المفروض ان هو مدين الاوربيتال سبيد half root gm over r. هعمل انا ايه؟ هحولها لفي سكوير عشان نقدر نتعامل. يعني حضرتك دلوقتي المفروض الفي ايكوال الكلام ده، يبقى انا اقول لحضرتك في سكوير هتبقى ايكوال بدل 1 اوفر 2 هتبقى سكوير، تبقى 1 اوفر 4، يبقى تحت كده عندي 4، وهنشيل الروت ده بقى فتبقى جي ام. بس خد بالك بقى اوفر الار، هو مديني هنا الايه؟ الراديوس اوف بلانيت يعني 4 ار. طب هو اساسا الفي سكوير كانت بتبقى ايكوال ايه؟ كانت بتبقى ايكوال جي ام اوفر ار بلس اتش. يعني كده حضرتك عايز تقول لي ان ال 4 ار ايكوال ار بلس اتش، يعني كده ال اتش هتبقى ايكوال 3 ار. choose number C. The orbital radii of two satellites A and B rotating around the planet are 2 times 10 power 6 meter and 1 times 10 power 6 meter. يعني كده الراديوس بتاع الأولاني دبل الراديوس بتاع التاني respectively. If the periodic time of the second satellite is 8 times 10 power 7 second، يبقى periodic time of the first satellite A equals. هنا برضو احنا بنتكلم في الساتلايت، يعني بنتكلم ان الكونستانت بتاعي هو الماس بتاعت البلانيت، مش الفيلوسيتي ولا اي حاجه تانية. الكونستانت بتاعي الماس بتاعت البلانيت، لان لو كان الكونستانت بتاعي هو الفيلوسيتي
كان ساعتها هما الاثنين، كان ساعتها البريودك تايم والراديوس هيكونوا ايه؟ هيكونوا دايركت مع بعض. انما عشان الكونستانت بتاع حاجه تانية اللي هي الماس بتاعت البلانيت، يبقى بنلجأ للريليشن اللي احنا عارفينها كويس قوي لما كنا بنقول ان تي سكوير تبقى دايركت مع الار كيوب، بدل ما تي تبقى دايركت مع الار. يعني حضرتك كده عايز تقول لي ان تي 1 سكوير اوفر تي 2 سكوير ايكوال ار 1 كيوب اوفر ار 2 كيوب. طب تعالى كده بقى، هو عايز ايه؟ periodic time. ماشي، يبقى البي اللي هي تي 2 كانت 8 times 10 باور 7، بس هتبقى سكوير. تمام كده؟ والتي 1 سكوير دي اللي انا عايز احسبها هيبقى ايكوال. هو بيقول لي ايه بقى؟ ان الراديوس بتاع الاي دبل الراديوس بتاع البي على طول، ما هو 2 times 10 باور 6 و 1 times 10 باور 6، يبقى هي يبقى الراديوس بتاع الاي دبل الراديوس بتاع البي. طب ما في الحاله دي ما تقوليش بقى 2 اوفر 1، لا ده 2 كيوب، يعني هتبقى 8 على اساس ان الكيوب بتاع 2 ب 8، يبقى 8 اوفر 1. يبقى في الحاله دي periodic time هنا هيكون 8 multiply 8 by 10 باور 7 ونقفل ونقول له سكوير. هتاخد النتيجة دي وتعمل لها روت، يبقى روت انسر تديني البريودك تايم ده كله اللي هو كام بقى؟ بص 1 2 3 4 5 6 7 8، يبقى 2.3 times 10 باور 8، يبقى 2.3 times 10 باور 8 تشوز نمبر سي. كده نبقى خلصنا أسئلة الدرس بتاعت النهاردة. وطبعا يا ريت تتقبلوا اعتذاري اني اتأخرت عليكم، بس رمضان الموضوع بيبقى صعب جدا جدا جدا. عموما ان شاء الله احاول، يعني مش عايز اوعد بس عشان ما اخلفش في وعدي، بس هحاول ان شاء الله ان يونت 4 نكون مخلصين الاسئله بتاعتها باذن الله قبل العيد، بحيث ان احنا قبل العيد نكون مخلصين الاسئله بتاعت الدروس، ونتقابل ان شاء الله بعد العيد في اسئله الامتحانات. واي حد عنده اي سؤال تحت امركم في اي وقت في الكومنتات تقدروا تبعتولي، واشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.